يضربك اضربه. اللي يضربك اضربه مقولة غالبا غلط. كل الحاجات اللي احنا بنقولها، وفي ناس كتير قوي بتربي ولادها بالاسلوب ده، انا شخصيا اضطريت للاسف ان انا في وقت معين اوجه يعني التوجيه ده، لانه ساعات الواحده اللي ابنها شويه ضعيف او شويه ما بيستعملش ايديه او شويه انطوائي، بتلاقي انه كل الاطفال اللي حواليه بيستغلوا ده. علشان نعرف ده صح ولا غلط، النهارده معانا إيريني جرجس، بارنتال وكيدز لايف كوتش. هتجاوبنا على السؤال ده وهتضربني غالبا. انا غلط. بصي عايزاكي بس تكملي. اللي يضربك اضربه، وبعدين البقاء للاقوى بقى. ما هو اللي يضربك اضربه واللي يعضك عضه. ايوه، لانه في الاخر بجد الاند اب بتاع انه اللي يضربك ما تضربوش وخليك مسالم، وممكن keep your hands for yourself والكلام ده كله بيأند اب بالذات في محيط المدارس، انه الولد اللي بيتضرب ده بيفضل على مدار السنه كلها يتضرب، والسنه كلها يبقى بولد، والسنه كلها يبقى البونبونيه كده بتاعت الفصل اللي كلهم بيشتغلوا. انت خدتي اكستريم كده واكستريم كده، فاحنا هنحاول نوصل في النص. بس حته اللي يعضك عض واللي يضربك يضربك، يعني هتقلب مجزره في الاخر، وخصوصا مع الولاد. يعني بنبقى بنشدهم من بعض، بعدين بيحوشوا بقى ايه ده، هو ضربني الاسبوع اللي فات، فبيقعد يخطط ويحوش عشان ينتقم منه بعد كده. فالعنف هيولد عنف اكيد، والشتيمه والتهزيء هتجيب اكتر، هتجر بقى حاجات كده حلوه متنقيه يعني. فاكيد مش هنسيب الولد يتضرب ويبقى البونبونايه بتاع الفصل والقصص دي، بس في نفس الوقت هنعلمه دفاع عن النفس غير الضرب والشتيمه، يعني غير ان احنا نباي باك بنفس الطريقه اللي اتاذينا بيها. طب نعمل ايه؟ اولا من البدايه خالص كده، من الاطفال صغيرين احنا بنقعد نقول لهم ايه، كل عشان تبقى قوي، وريني عضلاتك. فاحنا عمالين نزرع فيهم من هم صغيرين ان مصدر القوه هو ايه؟ العضلات، وان انا ابقى كده فارد نفسي. فمن الاول خالص احنا بناكل عشان نبقى هيلثي، وبناكل عشان نبقى جسمنا مبني مظبوط والكلام ده كله، مش عشان نبقى اقوياء ونضرب. خلاص. والعضلات دايما بنسال الولد مش البنت وهم صغيرين، وريني عضلاتك، ما بنقولش للبنت وريني عضلاتك. صح. مش عارفه ليه برضه. فالمفهوم ان هم صغيرين محتاجين نغيره شويه. وبعدين هنبتدي نبني بقى فيهم ان مصدر القوه مش القوه البدنيه خالص ولا القوه اللفظيه. يعني انا انسان قوي علشان فاهم نفسي، فاهم مشاعري، بتحكم في مشاعري، بتحكم في تصرفاتي. هو ده الانسان القوي. الانسان اللي مشاعره بتتحكم فيه ويفقد اعصابه ويمشي زي البتاع يلطش او يشتم، ده بقى انسان ضعيف. فلازم ابالانس او افهمهم يعني ايه انسان قوي، ومفهوم القوه ده مش القوه البدنيه خالص. فلما هبني شخصيه قويه الذهن بتاعهم قوي، ديفينتلي ده هيفرق معاهم جدا. خلاص، هديهم ثقه في نفسهم، هربي طفل لطيف. ما هو ساعات كتيره قوي الولد اللي بيبقى بولي ده فعلا مستفز، يعني بيضايق الولاد من تحت لتحت، او بيغلس عليهم او بيتريق عليهم او بيلقح كلام، فهم اوتوماتيك بيردوا بالضرب. فلو ربيت طفل لطيف عنده سوشيال سكيلز كده ومهارات اجتماعيه لذيذه، عارف يتصاحب على الناس، عارف يبقى لطيف مع الناس اللي حواليه، حضوره كده خفيف مع الولاد، مش مفيش حد هيأذيه. فهربي طفل لطيف، هربي طفل قوي ذهنيا مش بدنيا بس، هربي طفل حازم. يعني لو حد جه يضربني اكيد همسك ايده، اكيد هدافع عن نفسي، مش هسيب نفسي اتاذي. فلو فرض لو وصل لحد همسك ايده، هزقه بعيد عشان ادافع عن نفسي واخلي نفسي سيف، هعمل كده فور شور. بس مش هروح بقى اذي وتقلب خناقه الشوارع بس دي. في السن الصغير، في السن بتاع مثلا 3 سنين و4 سنين، فكره اني اقول له ما تستعملش ايدك بس صد الضربه اللي جايه لك، ما تستعملش ايدك بس بص نظره مثلا فيها، يعني الحاجات دي مش سهله على طفل صغير، فبالتالي بضطر اقول له حاجه يفهمها. فعاده بتبقى زي ما هو عمل اعمل، ضربك اضربه، زقك زقه. فالمفروض اتصرف مع الطفل اللي في السن الصغير ده ازاي؟ هقول له اللي يضربك دافع عن نفسك، ما تخليش حد يضربك، ما تخليش حد يأذيك، ما تخليش حد يمد ايده عليك. هلغي خالص اللي يضربك اضربه دي، هبتدي بقول لك دافع عن نفسك، اكيد زقه بعيد. خلاص. فاوتوماتيك لما يكبر شويه بقى، هو 5-6 سنين، هبتدي افهمه يعني ايه كنترول ماي انجر. لو حد ضايقني يعني ايه اتنفس مثلا، اعد ال5 وبعدين اتصرف مع الحد اللي قدامي ده طبعا برضو بعد ما اكون دافعت عن نفسي وهم ما اذونيش. فطريقه هعلمه اي كونتاكت مثلا، طريقه البصه، لغه الجسد هتبقى حازمه جدا، وهبص للي قدامي كده
انت ما تمدش ايدك عليا، او انا ممكن اذيك بس انا مش هاذيك عشان انا اقوى منك. فهعلمه كده اسلوب حازم، بصه، تون بتاع الصوت يبقى جامد جدا عشان اللي قدامي يضطر يحترم حدودي وما يتخطاش بقى ان هو يمد ايده عليا او يتريق او يشتم او اي حاجه. طيب دلوقتي الطفل اللي طول الوقت بيروح يشتكي، او انا لما بيبقى عندي طفل ضعيف بقول له حبيبي لما حد يغلس عليك في المدرسه او يمد ايده عليك المدرسه موجوده اشتكي، لو حد ضايقك في النادي انا موجوده اشتكي. الطفل اللي طول الوقت بيتحامى ورا حد كبير علشان يدافع عنه، ده صح ولا غلط؟ ونعمل ايه؟ نعمل ايه يعني لو مش عايزين نقول الولد يشتكي فهو يعمل ايه؟ لا احنا هنعلمهم تاني، هرجع اقول ياخدوا حقهم. وانا كأم لو كل شويه ابني جه يشتكي وانا دافعت عنه، اعمل ايه بقى؟ لا ده انا طلعت حد مش واثق في نفسه خالص، مش عارف امكانياته، مش عارف يدافع عن نفسه. فانا كأم مش هشجع الاسلوب ان هو تعالى اشتكي لي كل شويه. لو جه اشتكى لي ممكن اديله تيبس كده يعمل ايه. روح قول له، ممكن تقول له كذا كذا كذا، او ممكن تقرر تسيب الجروب ده وتلعب مع حد تاني، مش عشان انت ضعيف بس عشان انت مش عاجبك اسلوب اللعب ده. فهديلهم تيبس كده يعملوها، بس مش انا اللي هروح اعملها له. لكن فكره انك تشتكي ده صح؟ لاست ريزورت خالص. يعني لو البولينج او التنمر وصل لمرحله جامده جدا، طبعا لازم لازم يطلب مساعده حد كبير ويشتكي. بس لو الخناقات العاديه دي اللي بين الاطفال، لا يحل مشاكله مع بعض، ودي هتعلمه بعد كده يحل مشاكل كتيره في حياته، وبروبلم سولفينج سكيلز لازم يتعلمها. فان هو دايما يروح يشتكي مش احسن حاجه. ان انا دايما اخد حق ابني عشان هو لسه صغير ومش فاهم، مش احسن حاجه. هو لازم يتعلم ياخد حقه، ولازم يتعلم يدافع عن نفسه، عشان لازم هيعيش كده، يعني مهاره لازم يكتسبها من صغره يعني. طيب دلوقتي قولي لنا مسج بجد للام اللي عندها طفل شخصيته قويه، ايده سابقاه، بيحب كده يعمل شو اوف في الفصل او في الحضانه او في المدرسه وكده. وقولي لنا كمان مسج للام اللي عندها طفل ممكن يكون اقرب ان هو يبقى غلبان وطيب وانطوائي شويه وكده. كل ام من دول تعمل ايه مع ابنها علشان تحطه على التراك المظبوط؟ اللي عندها طفل مسيطر وايده سابقاه هتشتغل معاه على ان القوه البدنيه مش هي دي القوه، مش دي قوه، مش ده المهم، مش هو ده المهم. ان هو يروح يضرب ويتريق او يشتم دي مش احسن حاجه. بالعكس ده هو كده انسان ضعيف، لان هو مش عارف يتحكم في مشاعره ومش عارف يعبر عن نفسه غير بطريقه عنيفه. فهبتدي اشفت المايند سيت واغير طريقه تفكير ابني. وطبعا لازم انا ابقى مقتنع بيها ان اللي بيضرب ده شخص ضعيف. وفي نفس الوقت اللي بيتضرب برضه هفهمه كده ان انت ما تخافش من اللي جاي يضربك ده، لان ده شخص ضعيف وانت اقوى منه. فهبتدي احقن فيه قوه مختلفه او مفهوم قوه مختلف عن القوه البدنيه. ولازم هقول له لو اللي قدامك ده شافك ضعيف او شافك خايف هيمارس قوته عليك، فما تخافش. انت قوي، انت قادر تفكر صح، انت عندك اسلوب في ان انت تدافع عن نفسك، اسلوب مختلف عن العنف. فهحقن فيه قوه مختلفه عن القوه البدنيه. لازم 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 افهمهم البولي او الشخص اللي بيتنمر ده شخص ضعيف جدا، وفعلا هو بيبقى من جوه فيه صغر نفس وعدم ثقه بالنفس بيطلعها بالبلطجه دي بقى. طيب يعني ملخص ان احنا محتاجين نربي ولاد عندهم هدوء وايديهم مش سابقاهم وبيعرفوا يفكروا، والطفل لازم يعرف انه هو القوه مش عضلات، والطفل الضعيف لازم يتعلم ازاي يقوى ويدافع عن نفسه. ودور الامهات بقى ان هم بجد ده حاجه يعني طلب شخصي جدا من ام بتعاني. دور الامهات ان كل واحده تمونيتور ولادها من قريب. الست اللي حاسه ان ابنها عنده حته الافتراء او ايده سابقاه قوي او بيجي على الطفل الغلبان اللي في حاله ده قوي، لازم تتدخل. ولازم يعني مش لازم تفتخر بانه انا ابني معلم على الولاد في الفصل يعني بالبلدي كده. والناحيه الثانيه برضو الام اللي ابنها ضعيف مش لازم تستسلم، لانه فعلا الطفل الضعيف ده بيبقى فيري لونلي في الاخر، وبيبقى منبوذ عاده، وبيبقى الناس راكباه واصحابه راكبينه وماشيينه، ويعني ما بيبقى عندوش ثقه في نفسه خالص، مش واثق في نفسه. طب سؤال اخير، الطفل الضعيف لازم هيكبر يبقى راجل ضعيف او ست ضعيفه، ولا ممكن السنين والتجارب والكده يعني يقول لك ده وهو صغير كان غلبان قوي بص بقى عامل ازاي؟
ممكن يتغير ولا عاده بتفضل فيه الحته الفراجايل قوي دي؟ بصي التغيير بيبقى بسيط، مش كان كده وبقى كده، يعني ممكن فعلا هو يشتغل على نفسه ويعلم نفسه مهارات للحياه، بس مش بيبقى الاختلاف ما بيروحش الاكستريم. لا، ممكن ساعات بيبقى من بره كده بيحاول يعمل لنفسه منظر، بس من جوه ما دام ما كانش فيه ثقه في نفسه من هو صغير، ودايما حاسس ان هو غلبان ومتاخد بيكبر كده، بيكبر كده، بس ممكن يغطي كده بماسك يلبسه يعني قدام الناس. لكن ديب انسايد بتفضل الحته لما بيقعد مع نفسه كده في حته غلب كده. بالظبط، دي اللي انا مش عايزاها، حته الغلب دي اللي انا بكافحها. طيب يعني ليتس هوب انه كلنا نقدر نبعد. اللي يضربك يضربك، اللي يقعدك عضه. لا بلاش. استنونا في حلقه تانية فيري سون مع إيرين.